مين؟ مواطن. مواطن، مواطن معك. شو عم تعمل هيك؟ مين معي؟ إيه. مواطن. هلا بطلت تعرفني؟ هلا بطلت تعرفني. ما بدي مصاري يا اخي، ما عم بتصل فيك كرمال مصاري، عم بتصل سلم عليك، اطمن عليك. انت يمكن طالب الرقم غلط. لا، مني طالب الرقم غلط ابدا ابدا. انت منك 411؟ لا، غلط حبيبي. 411452. لكن شو رقمك طيب؟ لكن شو رقمك طيب؟ غلط حبيبي، غلط غلط. لك هذا طيب نرجع بنتصل بالرقم الجديد. الو. ليكو نفسه اخو الشرموطة. كيف عم تقلي منه رقمك هيدا؟ كيف عم تقلي هيدا منه رقمك؟ يلعن كس اختك منك عرض. لك اخو الشرموطة. لكن اخو المنيك. يلعن ابوك اخو شرموطة عرض. لا، ما انت واحد منك عم اقول لك. والله انا عارف انه هيدا هو، انا عم اقول لك هيدا هو. الو.